واي أتا زعلان الساعة أتا واي سجن سنتي بسم سلاسي علنا نقول برتاي لنا أي زامبدري بقى كم زكاة أي ود مارجي لوا فتاو عدو فتاو هزبو تاي ما خبر أنا ندعي كل ما أملاخ بزحت رفت يفلتني أنا تلي أبزنا إلى زرايا مالتي ذكرى بزحت اللوز دورف ود مارجي بطعمي كابزود النقو بطعمي يفوتوا الله يوم كاد ذكرى بزحت الله يوم ود مارجي كن بقى زلوا بس مسلاسي بطعمي أرندعي في اللي بايدوي كلهم الله يوم بزحت بطعم فأحت الله يوم ود مارجي كن فولي أنا ندعي وي ما برهان بدبي دنجيزة بلبي دنجيزة طعم يا خمي عالم متشا كومي إيه بزح مع عزمه كل جزئيه تومتر يقول لهم نحنا زين مهار كوين نمبر بتلي سبات قال إن بدادل تستاهل لو وراي واسكاب على الورد مارجي محزاني من قصة سميع ورسو بطعمي يجن حزينة ودسم كده ورد مارجي ومن قصة سميع ورسكا هاي هوت واي جد كم زمان أنت فريد ناس من تاينا حما نسرح نسبات نبدل نسبات نشود نسبات نعشو نسبات نتال نسب نبلع نسب نخحد حسينا نمسكر بزحنا قريبا إذا وين هيدا قصات نقر عب مدرزة لنا مسيلنا بزحنا قر نسرح نعبه بكا خندي متصلع خندي مبقاس خندي قرحنتي بكا نسخادي خاختنا برعانا نابرا خاري إكا نتهالنا نحضر همزنا تفاخرنا نحضر مالتي هيوت كم زيارة أيوة ود مارجيو وهي كونوا بطعم يسحقي تزاواتي فتا وعدو بكل جزء عدي مسؤولي ود مارجي فيلي زبلك عدي مسؤولي كل جزء تقرأي مسؤولي بطعم يجينا حبوني ما برهان بتلي أفتخوني الساعات كوريا خلوخ أنا أفتخوني الساعات بطعم يزكتات ولا نيرة قدمي حدا بيدتات هبزي أبزو خنا خابتات اللو بايدوي مرعى قلا يخيل نيري أو كابتات أزو قلا أو يخد نيري بايدوي يري أني ربيدتات أو صرح مرة من فوتوا بتليكا حجس أو تاثير أني رجلا ده حالي نخلط كو خيدا أنا ود ماركي أي فلت أني ربزح تأوجن كريه خلق جلس مرة كان دبل نخيلو حامي مسرخ مرة كبيلة ترديكم سن بديدة تخين ودي حامي مقالي لك أفتني مجرش هذا تابيدو خاريهم ما ديهم سخونة بيدو سوريحس تحر تابيدو مسرحي بقاطع الناس ينو قاله بايزوي تايك بهالكوين وما حامي كاموت زور لأيو مالت أبز مدرسة الصرف يلن كل موات عندي بس كن جزينا سنوسو أو نقص عدمي مخانو كابز خندي حووزي كابز خندي كارسوزي خا بقى بمنتايكم نموت نحنا زي نفلت نسينا نتجنا نص حجي أفتطرنا ساعات أفت مقدال كي موت يبليسي مالت مقدار توصخ لها ومتكم زول فلوت عندي بس كترف تعويي تعيز بهالي عدلي تعويي تسفى إخاء بيوت كترف مخنيات ونتزحالة فاختزنتو دي ولا جيقنا سريحة خترفون تصبغيو جيقنا سريحة ختموتون ولا حدا يبلن ترديكم حجيقنا زغل نقر حليفو أبزح حميم ويتقن يا تيرامو فارق زاويري ولا حدا اختو يتخلن حقته فطري خا حميم كان موتس حقته فطري مسفت عرخ تباسي كون كان نقص سماء ورسكا قال حدا حواتنا وحما أصنا مقبارات توعلو كابا على زمان أسيزي تخ زمان أسي رايقو كابا على هايليش مالتي هايليش يزبال بايزي ورد مرقي كابا على هايليش رايقو هيوت كم زيان فايدة يبلنا نحنا موتينا حماقنا تصرحو سوات ماتلتي أوداتكم كنو أقوالاتكم كنو حماقنا تصرحو هيوت قصري بلان موت قصري بلان ساكت مزيا قطع مزيا جبت بله كامو سنة سرعة كيركم سو كي بدركم نصوحات لبخينكم كتقدو مبر موت يترفناني بروخات رديكم دي أنا حدرا سبي تبدلو حدرا
በተለይ ደቂ ኣንስትዮ ይኹኑ ደቂ ተባዕትዮ በተለይ ወዳትን ደቂ ተባዕትዮ ትብድሉ ይኹኑ በተለይ ጓላትን ከምኡ ንሕዋትኩም ምስ ሕዋትኩም ትጻልኡ ምስ ሕዋትና ንቀያየም ይቕረ ተባሂልና እዩ ዝሓይሽ ሳብ ምድሪ ትርእይዎ ኣለኹም ሎሚ ናይ ሎሚ ዝመፅእ ሕማም ከዓ ተሓሚምካ ናይ ሎሚ ሕማም ማራ ይኸቢድ ብሩኻት ኣነ እንታይ ዓይነት ሕማም ከም ዘሎ ኣብዚ ምድሪ ይገርመኒ እዚ ስሪኢኹም ኢኹም ሓሚሙስ ሓሚሙ ነይሩ እንዲ በስ ግን ደሓኒ እንዳበለ ነይሩ በቃ ተስፋ ገይሩ ይንቀሳቐስ ገለ ሞራል ነይሩዎ ማዕረይ ግን ኣይተረፈን ህይወትኩም እያ ባይዘወይ ካብ ኢድ ኣምላኽ ዝምልጥ የለን መንግስተ ሰማይ ኣዋርሶ الدنيا خمية هاي قرمكم أي تي مخبال መንግስተ ሰማይ ኣዋርስካ ጽናዕትካ ኣነ ሙሉ ቤተሰብ ብጣዕሚ ኢና ሓዚና ሃይሉ ሸይ እንታይ መሆንብል ኩሉ ህዝቢ ትግራይ ፈትወካ ኩሉ ፈተውታ ደገ ይኹን ኣብ ዓዲ ዘሎ ህዝቢ ማራይ ፈትወካ ነይሩ ብዙሕ ተስፋ ነይርና ኣነ ጥዑት በቃ ደሓን ኮይኑ ገለ ኢሎም መስሕለ ሓደ ግዜ ምስ ንጆም ኮይኑ ሰሪሑ ተስፋ ገይረ ነይረ ክድሕኒ ገለ ኢለ በቃ እንታይ ከም ዝኾንከ ድንግጽ እየ ዝብል ዝኮርየ ከሎ ከምዚ ስጋዊ ሕውነት ዘለን ነገር ይመስለኒ ባይዘወ እዚ ባባ ዝበሃል ፊልም ዝሰርሕ ነበረ ትፈልጥዎ ወደ ታሪኩ እዚ ወዲ እዚ ዝኾነ ስጋ ሕውነት ዘለን ይመስለኒ በቃ ይስንብድ ገለ ባባ ታሪኩም ብጣዕሚ በቃ ስንብድ ነይረ ክሪኦ ከለኹ ሓወይ ነገር መሲሉ ይረአየኒ ነይሩ ባይዘወይ ኩሉ ሰብ ሓው ኸይ መንግስተ ሰማይ ኣዋርስካ ወገነይ እንታይ ክበሃል ከሎ ኩሉ ጽሑፍተ እዩ ናይ እግዚአብሔር ይኻ ኣብ ገነት የንብርካ ወድ ማርጌዋይ ብጣዕሚ ኢና ንፈትወካ ነርና ኩለና ያ ናብ ሞቲና ኣይተርፈናኒ እንታይ ክበሃል ኮይኑ እሞ ሕዋት ሕማቅ ሰርሖ ሕማቅ ነገር ትውዕሉ ሰባት ሓደራ ካብዙ ተማሃሩ ሞተ ይተርፈናን እሞ ጽቡቕ ታሪክ ሰሪሕና ንሕለፍ ሰሰናይ ብኻሊ መደብ ሳንራ ሰላም ቅንሕት መንግስተ ሰማይ ኣዋርሳን ሓውና